السلام عليكم. اليوم رجعت لكم بلا فيديو اللي كنت وعدتكم بها اللي كتخص الكالكول ديال لا مونسواليتي بالنسبه لي زاسيستونط ماترنيل. وقبل ما نبداو خاصنا نعرفوا بان كاينين جوج الاشكال رئيسيه ديال لي كونطرا بالنسبه لي زاسيستونط ماترنيل. كاين الاولى اللي هي اني كومبليت والثانيه اللي كتكون بور اون اني انكومبليت. انا في هاد لا فيديو ديال اليوم غادي نتطرق لي كونطرا اللي متداولين بزاف، دونك الكالكول ديال لا مونسواليتي بالنسبه لي كونطرا اللي كاينين بزاف. وبالنسبه لي زوتر كا واللي خصاتو شي معلومه اخرى يقدر يكتب ليا في لي كومونتير. دونك دابا نبداو. بالنسبه للكالكول ديال لا مونسواليتي بور ان كونطرا سي دي اني كومبليت ماشي اني انكومبليت. هنايا عندنا الحاله ديال اني كومبليت. عندنا بزاف ديال لي كا، لان في اني كومبليت كاينين بزاف ديال لي كا وفي اني انكومبليت كاينين بزاف ديال لي كا. دونك هنايا في هاد لا فيديو غندوي على اني كومبليت ولي كا اللي كما قلت لكم متداولين بزاف. دونك غنبداو بلو كا الاول اللي هو اون سيمين تيب. اشنو كتعني اون سيمين تيب؟ اللي هي كتكون عندكم نفس السيمانه في لو موا كامل، في الشهر كامل كتعاود. وباش نفهمو اكثر عطيتكم هنايا واحد ليكزامبل. كتشدي الدري من 8 الصباح حتى ل5، من 2 حتى الجمعة. هاد نفس السيمانه كتبقى تعاود. وباش نبداو الحساب ديالنا خاص يكون عندنا طاريف اوغير اللي غتكونوا نتوما دايرين مع لي بارون. انا مثلا هنايا درت 3.8 اورو للساعه. وخاص يكونوا عندنا السوايع اللي كنديروا في السيمانه كامله. هنا مثلا دايره من 8 ل 5 وفي السيمانه كامله عندي 45 ساعه. ومن بعد كيخصنا لو توتال ديال السوايع اللي كنديرو في العام كامل. هنا فين كنشوفوا الفرق بين اني كومبليت و اني انكومبليت. نقدر نخدم لكم ميم على اني انكومبليت مي اورالمون. وباش نعرفوا هاد التوتال ديال لي زور ديال العام كامل كنشدو ديك 45 ساعه اللي ديال لا سيمين وكنضربوها في 52 سيمانه. هاد 52 سيمانه في اني كومبليت اللي كتعني 47 سيمانه ديال الخدمه و5 سيمانات ديال الكونجي. بالنسبه هنايا اللي عندهم اني انكومبليت خاصهم يشوفوا شحال من سيمانه كيخدموا. وفاش كنديروا هاد العمليه كتعطينا هاد لو نومبر ديال لي زور. هاد لو نومبر ديال لي زور كنضربوه في لو بري اللي دايرين حنا للساعه وكنقسموه على 12 شهر في العام. تعطينا هنايا الصالير ديالنا الشهري. مثلا هنا عندي 741 اورو، ولكن ماشي ديفينيتيف حيت كنزيدو عليها بيان سور لي فري دونتروتيان. كتشوفوا نتوما شحال محددين مع لي بارون. انا مثلا هنايا درت 3.5 اورو النهار اللي فيه 9 سوايع، لان ملي كديروا مثلا نهار فيه 10 سوايع ديال الخدمه، هذيك الساعه اللي زدتو ديال الخدمه كتزيدوا فيها تقريبا 34 سنتيم باغور. مثلا الا درتو 11 ساعه دونك ساعتين زايده كديروا هادي فوا 2. وباش نديروا الكالكول ديال هاد لي فري دونتروتيان كنشوفوا شحال من نهار خدمنا في الشهر. مثلا في هاد لو كا ديالي انا عندي 20 يوم كنضربها في 3.5 اللي هو لو بري اللي درت مع لي بارون النهار كتعطيني 70 اورو. هاد 70 اورو كنزيدها على هاد لو صالير الاول اللي خرج ليا، من بعد كتعطيني 811 اورو. هذا هو لو صالير ديال الشهر، ولكن نقدروا نزيدوا عليه لي فري ديال الغوبا الا كنت كنطيب ليه انا لي غوبا ديالو للدري، او لا لي فري دو كيلومتر الا كنتو كيلومتراج الا كنتو نتوما كديو الدري مثلا بطوموبيلتكم سواء ليكول او لا pour faire des activités، او لا كنقدروا نزيدوا دي زور سوبليمونتير. اشنو هما هاد لي زور سوبليمونتير؟ هما دي زور الا خدمتي اكثر من 45 ساعه في السيمانه. اكثر من 45 ساعه في السيمانه كتكون ماجوري اوبليغاتوارمون 25%، او لا انت كتحدي هاد البورسونتاج مع لي بارون، ولكن القليله كتكون 25%. دابا غندوزو للحاله الثانيه. هاد الحاله كيكونوا فيها بزاف ديال السيمانات مختلفين. مثلا في الشهر كيكونوا عندك 4 سيمانات. السيمانه الاولى كتسميها كتخدمي فيها 3 ايام، السيمانه الثانيه كتخدمي فيها يومين، السيمانه الثالثه كتخدمي فيها 4 ايام، السيمانه الرابعه كنخدموها كامله. دونك باش نديروا الحساب ديال الشهر ديالنا كنحسبوا كنديروا الكالكول ديال كل سيمانه بوحدها.
سيمانه ا سيمانه بي سيمانه سي، وكنجمعوا الكالكول ديالهم باش كيعطينا الصالير ديالنا ديال الشهر. دابا ندوزو للحاله الثالثه. هاد الحاله الثالثه هي ملي ما كتكونوش عارفين لي جوغ اللي غتخدموا فيهم اولا لي زور اللي غتخدموا فيهم. دونك كل سيمانه لومبلويور ديالكم اولا هذاك لي بارون ديال الدراري كل سيمانه كيصيفطوا لكم لي زور، دونك ما كتكونوش عارفين من الاول. فهاد الحاله هادي كنرجعوا باش نديروا الحساب ديالنا، كنرجعوا للكونطرا اللي سنينا مع لي بارون، حيت واخا لي بارون ما كيكونوش عارفين لي جور و لي زور اكزاكت باش يعطوهم ليكم في الاول، ضروري فاش غتبغيو تسنيو الكونطرا يعطيوكم شحال من ساعه تقريبا غتقدروا تخدموا في السيمانه. وباش نفهموا اكثر هنا نعطيكم واحد ليكزامبل. مثلا انا رجعت للكونطرا لقيت بان لي بارون كانوا دايرين معايا 32 ساعه السيمانه غنخدم. هنايا باش نديروا الحساب كنتبعوا نفس الطريقه ديال الحاله الاولى، غير في الحاله الاولى كانت 45 ساعه. وهنا بالنسبه ل 32 ساعه غتعطينا ان سالير ديال 526.93 اورو. وبيان سور ما كيكونش هذا هو لو سالير ديفينيتيف، حيت كيف ما شفنا في الحالات الاخرين كنزيدو فري دونتروتيان، ولكن في هاد الحاله الثالثه كيقدروا يكونوا دي زور كومبليمونتير. علاش؟ حيت ما كنكونوش كيف ما شفنا في الكونطرا لي بارون ما كيكونوش عارفين السوايع ديالهم اكزاكت اللي غتقدروا ديروا معاهم في السيمانه. دونك هما قالوا لكم تقريبا 32 ساعه في السيمانه، يقدر ديروا 40 ساعه في السيمانه اولا مثلا 38 ساعه في السيمانه. نقولوا مثلا درنا 38 ساعه في السيمانه، دونك شحال زدنا 6 السوايع زايدين على هادوك 32 ساعه اللي سنينا عليهم في لو كونطرا. دونك على هاد لو سالير كنزيدوا لي زور كومبليمونتير، عندنا مثلا 6 السوايع اللي زدنا ديال الخدمه على السوايع اللي درنا معاهم في لو كونطرا. دونك باش نعرفوا الكالكول ديال هاد السوايع بيان سور سي تري سامبل، كنشدو هذيك 6 السوايع اللي درنا كنضربوها في الثمن ديال الساعه اللي دايرين مع لي بارون. في هاد لوكا ديالي انا دايره 83، دونك 83 فوا 6 كتعطينا ان سالير اون اورو اللي كنزيدو على لو سالير ديالنا زائد لي فري دونتروتيان. وكيف ما كنعرفوا depuis janvier les heures supplémentaires et complémentaires sont exonérées de cotisations sociales. Donc داك الصالير اللي كتاخدو عليهم كيبقى لكم. هاد لي زور سوبليمونتير جو سي با واش كنت شرحتها في الاول ديال لا فيديو، هما الا درتي اكثر من 45 ساعه في السيمانه، دونك بلوس كو 45 ساعه في السيمانه كل ساعه كتزيدي عليها، كل ساعه كتسمى اور سوبليمونتير. وبالنسبه لهاد السوايع اللي زدنا هنايا هما لي زور كومبليمونتير. نتمنى انني نكون شرحت لكم مزيان هادشي، وبالنسبه للي مازال ما فهمش شي حاجه يقدر يكتب لي في لي كومونتير ونشرح ليه على حسب لو كا ديالو. وكنشكركم انكم تفرجتوا في هاد لا فيديو، ومازال جايين ان شاء الله دوطخ فيديو اللي غنشرح فيهم بزاف ديال الحوايج اللي كيخصوا الميتي ديال زاسيستانت ماتيرنيل. وبالنسبه اللي عندها دوطخ بروبوزيسيون او لا باغا تعرف شي حاجه تقدر تقولها ليا كوم سا ندير عليها اون فيديو.